السلام عليكم اخوان، كل شيء بخير في امان الله. سمحوا لنا على هذا الروطار، كانت شي ظروف الاخوان، داكشي علاش عطلنا عليكم، ما بقيناش كنلوحو الفيديوهات الاخوان. عندنا هنا واحد لانترفونسيون، عندنا هنا كيما تشوفوا الاخوان بومبا شالور، مشكل ديال لافانا 4 مبلوكيا. دابا تنحاولوا نحيدوها كاع كاريمون، وغادي نديرو انشانت ديريكت. هذا بطبيعة الحال من تشاورنا مع الكليان، قالك هو ما خصوش الفروة، دونك غادي نإليمينيو حنا كاع لافانا 4 باش نخدمو ديريكت شوفاج. هو كيخدمها غير بالشوفاج، وكيما تتعرفوا لافانا 4 الا بغينا نبدلوها خص كتقام غالية شوية، و دونك تحط طلب ديال الكليان قالك صافي انا ما بغيتش الفروة، دونك غادي نديرو لاشانت ديريكت. كيما تشوفوا الاخوان لافان هي هذه، حيدناها فانا 4 وغادي يدوز لاشانت ديريكت هكا. السورتي ديال الكومبريسور غادي تمشي لي شونجور هنايا، والسورتي ديال الكوندونسور غادي دوز ديريكت لاسبيراسيون. كيما تشوفوا الاخوان، هذه هي العمليه اللي غادي تكون ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي نديماريو لا بومب ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم من بعد ما نديرو لا شارج ديال الغاز. اذا الاخوان كيف ما تشوفوا هاد الساعه نسوديو لي شانت اللي غادي يدوزو ديريكت. Tu fais des pointes, Mohamed? Hein? Tu fais que des pointes? J'ai fait? Que des pointes? Non, je suis les directs. Ah. إذن الإخوان، بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش هاد السيستم هذا، سي لو سيستم دو refroidissement par eau glacée. C'est bon. Ramata.
إذا الإخوان كيف ما لاحظتوا معنا لاشانت هي دازت، لاشانت اللي درناها اون ديريكت هي هادي. سورتي ديال الكمبريسور كيمشي لي شونجور ديريكت، اي سورتي ديال الكوندونسور كتجي لاسبيراسيون، لا بارتي اسبيراسيون ديال الكمبريسور. كوم سا غادي يكون عندنا الشو ديريكت، فونكسيونمون شو ديريكت ديال لا بومب شالور. هذه هي العملية الإخوان، ونتمناو إلا عجبتكم الفكرة هذه تبارطاجيوها مع صحابكم ومع سيرتو الناس اللي عاد مبتدئين باش تعمل الفائدة ونستافدو حتى حنا. الإخوان كيف ما تلاحظوا معنا العملية ديال لا شارج، عندنا لو سيركوي تيز 4 كيلو ونص. دونك حنا جبنا لابار في القرعة كيف ما تلاحظوا 4 كيلو ونص جبناها في القرعة ديجا واجدة، وتنعطيو دابا الكمية ديالو كاملة وغادي نديماريو ونخليو نشوفو الروندمون ديال لا بومب في الاخر واش مزيان داكشي ولا لا. انا الاخوان هذه هي لا بومب ديالنا، بومب شالور، من بعد ما سديناها وفيريفينا الروندمون الامور على ما يرام لهاد الساعه الحمد لله. هذه لافان اللي تإليمينات الانستالاسيون هي هذه هي خدامه اون فونكسيون. اخوان السلام عليكم، نتمنى تستافدوا من هاد الانترفونسيون هذه، ودعمونا باللايك والكومونتير والبارطاج. السلام عليكم.